السلام عليكم. اليوم غادي نعرفوا لا ريبليكاسيون شي لي بروكاريوت بالضبط عند ايشيريشيا كولي. بيان سور كاينين دي زيتاب، وهاد لي زيتاب ديال لا ريبليكاسيون عند ايشيريشيا كولي فهما 3. اول وحده واللي هي اسونسييل فهي لينيسياسيون. خصني نضبطها مزيان ونعرف لي ستركتور اللي تيخدموا فيها. ما بين لي ستركتور اللي كاين لوريجين سي دي ان اي و دي ان اي بي اللي تتلعب الدور ديال ليليكاز. كاينين لي بروتين اس اس بي او لا توبو ايزوميراز. سي تري بيان. l'étape الثانية اللي هي l'élongation اللي هي très importante ففيها كذلك تاي structure. كاين لا دي ان بوليميراز 3 اي لي بريموزوم اللي فيهم بريماز او ليليكاز. بريماز تعطينا لامورس. كاين ان از اش او دي ان بوليميراز 1 و دي ان ليغاز. سي تري بيان. اخر étape فهي لا terminaison فيها une seule structure اللي هي لا توبو ايزوميراز دو تيب 4. سي تري بيان. دونك انا غنشرح كل ايطاب حيدة على حيدة وبالديتاي تمنى تفهموا مزيان ان شاء الله. نبدا برك مزيان. في الفيديو اللي سبق شفنا لا ريبليكاسيون شي لي زوكاريوت، ودابا غنشوفوها شي لي بروكاريوت، يعني داو النواة الغير الحقيقيه. وغناخدو كوم اكزامبل لو ماتيريال اللي هو ايشيريشيا كولي. سي تري بيان. قبل ما نبدا في لا ريبليكاسيون عندها خصنا نعرف لها خاصيات مهمه. شنو هما الخاصيات ديالها؟ الخاصيات هو ان لا دي ان دي ايشيريشيا كولي كي داير، فهو سيركولير يعني مدور. هو على هذا الشكل هذا مدور كما تتشوف سيركولير. وعندها ان سول سيت دو ريبليكاسيون. عند لي زوكاريوت كاينين بزاف لي سيت ملي تبدا لا ريبليكاسيون، ولكن عند لي بروكاريوت كاين هي واحد. مناش تتبدا لا ريبليكاسيون؟ هو غنعرفوه. قلنا لا دي ان ديالها سيركولير، اذا لا ريبليكاسيون غتبدا من هنا كما تشوفوا هذا الشكل هذا. هذه النقطه الحمراء فهي تتسمى لوريجين دو ريبليكاسيون، اللي هو على هذا الشكل هذا تكتب اوري سي، يعني اوريجين دو ريبليكاسيون. فوالا عقلوا عليه. وتتبدا قلنا لا ريبليكاسيون هاد البوان الحمراء تتبدا من هنا هكا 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 توصل هنا تتوقف، وكذلك تتبدا من هنا ثاني طق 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 وتتوقف هنا تلقاو هنا. مزيان. هكا تطرى لا ريبليكاسيون ديال لا دي ان شي لي بروكاريوت، يعني بحال قلتي لا ريبليكاسيون تعطينا واحد البغان تقريبا القطر سميتو الدوغري ديالو 180 درجه. سي تري بيان. المهم هادي معلومه هادي ما ندويش عليها بزاف، مي المهم عقلوا على لوري سي هو لوريجين تتبدا لا ريبليكاسيون شي لي بروكاريوت بطبيعه الحال ايشيريشيا كولي، وعندها لا دي ان ديالها فهو سيركولير. سي تري بيان. دونك سي تري بيان. عندنا عام سيدي لا بروميير ايتاب فهي لينيسياسيون. سي تري بيان. خصني دي ستركتور بطبيعه الحال باش نبدا لينيسياسيون. هاد لي ستركتور هما هادو كما تشوفوا. غنبداو بوحده بوحده ونقولوا الدور ديالها. سي تري بيان. حنا تعرفوا بان هذا هو لوريجين سي اوري سي اوري سي. سي تري بيان. ومتى تبدا لا ريبليكاسيون. ولكن شكون اللي غيعرفوا بانه راه هو لوريجين دو ريبليكاسيون؟ تعرفوا ليا واحد لا ستركتور سميتها دي ان اي. هاهي هادي اللي تتعرف. اش تدير ملي تعرفوا؟ ملي تعرفوا تمشي عليه وتتلصق فيه وتتقاد لي واحد لو كومبلكس تيتكون من 30 حتى 40 موليكول. هاو هذا الكومبلكس على هذا الشكل هذا. المهم فيه 30 حتى 40 موليكول. سي تري بيان. من 30 حتى 40 موليكول. سي تري بيان. ملي تتقادو شي طرا تيدور عليه لا دي ان هذا ديال لا بكتيري اللي هو سيركولير شيرشيا كولي. تبدا تدور عليه بحال هكا، تدور عليه بحال هكا. المهم تدور عليه تسمى ان انغولمون نيجاتيف. مازم تيطرا هاد لونغولمون هذا اش يطرا؟ كاين نيجاتيف و بوزيتيف، باش ما نكذبوش على راسنا كاينين جوج، ولكن حنا اشنا ولتي من النيجاتيف. دونك ملي تيطرا هذاك النيجاتيف تيطرا حنا قبل ما يدور لا دي ان هاكي كان داير، كان مقاد لا دي ان، كانت باز تحت باز داكشي مقاد، يعني كاين لاباريمون. ولكن تيدور نيجاتيفمون اش يطرا؟ تيطرا لو ديزاباريمون، تيتخربقوا لي باز. بعد لي باز بعد ماشي كلهم تيتخربقوا وتتولي ليا غيش اون ا اي تي، هادوك اللي تيتخربقوا، وتتولي ليا تولي ليا لا دي ان هاكا محلول شويه. حنتخربقوا ليه دي باز بطبيعه الحال مبقاوش مقادين. ايوا ملي تيتخربقوا نعم سيدي تجي واحد لا ستركتور اخرى مهمه واللي هي دي ان اي بي، ولا عندها سميه اخرى اللي هي ليليكاز. اشنا حنا عرف شفنا في الزوكاريوت بان ليليكاز الدور ديالها فهو انها تتهرس ليا اش هادوك اللي صحاح، تترس لي ليزون هيدروجين اللي صحاح، يعني لي بازاجوتي لي ليزون هيدروجين اللي ما بين لي بازاجوتي اللي صحاح. سي تري بيان. دي ان اي
بي بي. دونك مني الدي ان اي تدير الدور ديالها خصني شي موليكول اخرى باش ما يبقاش ثاني هذا يرجع يعاودوا يتلصقوا لانه مع الوقت يعاودوا يتلاصقوا. تيجي لا بروتين اس بي. لا بروتين اس بي هذا هو الدور ديالها. الدور ديالها هو انها باينه سي تري بيان انها تتلجي وتتلصق ليا على لي بغان اللي تفارقوا. نعم هي بالخضر. هذا هو الدور ديالها تتقلهم وما باقيش تتمنع على غير السوسياسيون ديالهم بجوج. سي تري بيان. من بعد تجي واحد لا ستركتور اخرى اللي مهمه واللي هي اللي تدير ليا تتسمى لا توبو ايزوميراز. كاينه لا توبو ايزوميراز 1 اي 2 وتتسماو بجوجهم غيراز. لي بروكاريوت تسمع هذا حتى التسميه هذه غيراز. سي تري بيان. تجيو تلصق ليا هنايا رسمها لكم هنايا ها هي لا توبو ايزوميراج. شنو الدور ديالها؟ الدور ديالها هو تجي ليا واحد لو سورونرولمون نيجاتيف. انا بغيت نيجاتيف لان النيجاتيف شنو هو؟ النيجاتيف هو اللي تيدير ليا الان ديساباريمون تيفرق ليا لا دي ان ومن تيفرق ليا لا دي ان اللي بغا بجوج راه تطر ليا لا ريبليكاسيون غطر ليا لا ريبليكاسيون. دونك انا هو اللي بيت انا هو الهدف ديالي. دونك انا بيت لا توبو ايزوميراز اللي تدي ليا لو سورونرولمون نيجاتيف. سي تري بيان. دونك ملي غديرو نيجاتيف اش بيطرا؟ بيتحلو لي بغا غطرى ليا لا ريبليكاسيون مزيان بطريقه مزيانه وغطرى ليا كذلك لا ترانسكريبسيون ان شاء الله اللي غنشوفوها في دي فيديو من بعد ان شاء الله. دونك تتسهل تتولي القضيه سهله. سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي زيتاب. دونك هادو هما لي ستركتور كاملين غنحط لكم الدور ديال كل وحده مزيان مكتوب وهذا هو لو سكري باش تبدا لا ريبليكاسيون شي لي زوكاريوت ايشيريشيا كولي. دونك قبل ما نبدا لي لونغاسيون خصكم تعرفوا واحد الحاجه اللي انها تتخلق مشكل بزاف لي ستوديون. اشنا هي ان هاد لوريجين سي كما قلنا في سميتو في الاول كو عنده ان وفاش تبدا لا ريبليكاسيون سي تري بيان. هاد اوريجين سي الشكل الحقيقي ديالو هو هذا هكا تيكون داير. سي تري بيان. ها هو دوك البغان اللي قلت لكم هنا وداك الشيء طوبو ايزوماز البحر رسمت راه هو هادشي والبيض راه هنا بطبيعه الحال. انا بلا ما نكتب هادشي كامل كتبت لكم هاد القنت هذا. سي تري بيان. المهم لي لونغاسيون تنعرفوا بان ديما فيها ان بغان افونسي ان بغان غوتاردي. هادو دايما تنعرفوهم. سي تري بيان. قبل ما نشوفوا لي سكريتشور الاخرين خصكم تعرفوا واحد الحاجه بانني غادي نمثل هاد الكوتي هذا يا هاد الكوتي اللي ما دارش عليه يديا هو اللي غنمثل لانه راه نفسه هو اللي كاين هنا. ها نفسه راهي سميتو بلا ما نطول الفيديو من نديرو هاد القنت هذا. المهم سي تري بيان. هادي تسمى اوي دو ريبليكاسيون. علاش؟ حيت تشبه الشكل ديال العين وبطبيعه الحال هذه فورش دو ريبليكاسيون هنا فورش دو ريبليكاسيون يعني لا ريبليكاسيون تبدا من هنا تتمشي تتوصل هنا صافي تتحبس وكذلك من هنا تبدا ثاني وتتمشي وتتحبس هنا. دونك هذه هو لو سيت دو تيرمينيزون كما قلنا تدير واحد لا ريبليكاسيون ديال 180 دوغري. سي تري بيان. غادي نبدا دابا لا دوزيام ايتاب اللي هي لا لي لونغاسيون. درنا لينيسياسيون دابا ديال لونغاسيون. كما تعرفوا بان لا دي ان ديال ايشيريشيا كولي فهو سيركولير اوريجين سي بيان سور ومن هاد الشتا تبدا لا ريبليكاسيون وعندي هاد لوريجين سي فهو عباره عن ان اوي دو ريبليكاسيون اللي التكبير ديالها هو على هاد الشكل. ما هو ها هو. وكما قلت لكم انا شويه دابا بانني غادي ندير هاد الكوتي هذا اللي ما مغطيش بيديا هو اللي غادي ندير ليه التمثيل لانه نفسه في هاد الكوتي. سي تري بيان. دي سي اون اوي دو ريبليكاسيون. دونك هادشي هو اللي غادي نمثل. سي تري بيان. كما تنعرفوا بان التمثيل ديالي فهو غادي يكون على هاد الشكل ديطايي غنزيد فيه شي حوايج. كما قلنا في لينيسياسيون فكانت عندي توبو ايزوميراز كانت عندي لي ليكاز وكانوا عندي دي بروتين اس اس بي. هاد لي بروكاريوت هاد لي اس اس بي علاش عندنا طايحين درتهم طايحين حيت بحال قلتي لا ريبليكاسيون غاديه ولي اس اس بي تيطيحوا يعني بغا الجديد تيتقاد ولي اس بي تيطيحوا حيت هما تيكونوا دايرين بلا تي ان وتيحميوه انه ما يتهرش وكذلك باش ما يتعاودش غيا سوسياسيون. سي تري بيان. دونك تيكون عندي ان بران ديما افونسي ان بران روتاردي هو اللي غنرسمو نوريكم كيفاش نديرو ليه. المهم ديما تنمشي لا ريبليكاسيون في هذا الكوتي هذا لهاد الجهه اللي من اليسار يعني من 5 بريم ل 3 بريم ولكن انا عندي 5 بريم دونك هنا بتكون عندي 3 بريم دابا هاد القضيه وهنايا 5 بريم. دونك ما يمكنش تمشي ليا 3 بريم 5 بريم ماشي ما يمكنش تمشي. لا دي ان بوليميراز 3 هي اللي تدير لا ريبليكاسيون. بطبيعه الحال خصني نرسمها اولا هنايا ها هي رسمها هكا ها هي
علاش ما تمشي جا من 3 بريم 5 بريم؟ الله يعلم هذيك خدمتها عندها اون اكتيفيتي زون كلاسيك. المهم ما تمشيش جا من 3 بريم 5 بريم، تمشي هكا من 5 بريم 3 بريم. ولكن فهاد البغا هذا ما تخدمش. اش خصني واحد الكومبلكس يدير واحد الخدمه مهمه. شنو هو هاد الكومبلكس؟ هو لو بريموزوم. هاد الستركتور ولا كومبلكس مهم سمي كيما بغيتي، سي اون بريموزوم تتكون لي بريماز ومن ليكاز. بريماز هي اللي تتقاد لي لامورس، دونك سي تري بيان. بريماز هي اللي تتقاد لي لامورس. ملي تقاد لامورس هاهي تقاد طاق، غتقاد لي امورس هنا، غتقاد لي امورس هنا، وغتقاد لي امورس اخر هنا. سي تري بيان. المهم تبقى تقاد بزاف على حسب الطول ديال هذاك الدي ان. المهم ماتريس اش غتجي ديك الساعه؟ غتجي لا دي ان بوليميراز 3 عندك تمشي دير شي وحده 3 بالضبط، وغتجي تركب فوق هاد لامورس. ملي غادي تركب فوقو اش غيطرا؟ غادي تقاد ليا ان فراغمون سميتو هكا دا دي ان اللي تنسميوه فراغمون دو كازاكي. دونك سي تري بيان. قلت لي واحد ان فراغمون دو كازاكي كذلك تيكونوا لاصقين ار ان اللي هو لامورس، فهو عباره عن ار ان تلصق ليا مع فراغمون دو كازاكي اللي هو عباره عن دي ان. سي تري بيان. وكذلك ها رسم لي زامورس هكا غلط شويه باش نفهمو مزيان، باش ما يتخربقوا لكمش باش يبانو. غلط بانو. سي تري بيان بانو روج. سي تري بيان مزيان. انا رسمت ليا انا قديت لامورس. ملي جاني لامورس جاني بريماز. بريماز فهي عباره عن بريموزوم تتكون إليكاز بريماز. المهم هذا عند البروكاريوت. سي تري بيان. من بعد اش بيجي ليا؟ اش بيوقع باش نكمل هاد البغا؟ باقي ما كملش، خصو يجي طويل هكا ملاصق. غتجي ليا واحد الار ان اش. ار ان از اش هاي. هادي اش غدير؟ غادي تاكل ليا دير اون هيدروليز ديال اش؟ ديال لي زامورس. هادو غادي يتمحاو. دونك لي زامورس تخيل معايا مشاو صافي ما بقاوش. غتجي ليا واحد لا دي ان بوليميراز غتعمر ليا دوك البلايص الخاويين، تعمر ليا هنا وهنا وهنا. المهم غتعمر. ملي تعمرهم دي ان بتعمرهم. دونك لا ان بيمشي بتبقى دي ان دي ان دي ان. المهم دونك كما قلنا فلا دي ان بوليميراز 1 هي اللي تتعمر البلايص الخاويين. 3 فهي تدير لا ريبليكاسيون، يعني تصنع ليا البغان. دونك سي تري بيان. كما قلنا هنا خصني نرسمها، نسيت ما رسمتهاش. دونك ها هي لا دي ان بوليميراز هنا هكا. المهم بتبقى غادي تتقاد 5 بريم 3 بريم. هي ما تخدمش من 3 بريم 5 بريم، عندك تقول سي تري بيان. قلنا لا دي ان بوليميراز 1 بتعمر لي هاد لي فيد. بعد تجي واحد لا ستركتور اخرى اللي تري امبورطونط اللي هي ليغاز. هادي هي اللي بتلصق ليا اش؟ بتلصق ليا هاد البغان هذا توكازاكي مع هاد البلاصه اللي عمرتها لا دي ان بوليميراز 1 كالحال ادي ان مع ادي ان بتلصقهم. كيفاش؟ تدير واحد ليزون ما بين 5 بريم و 3 بريم، واحد ليزون سميتها فوسفور ديستير. سي تري بيان. دونك هذا هو الدور ديالنا. دونك هادو هما الستركتور اللي تخدموا في لونغاسيون. هكا تيطرا لو ميكانيزم. نحط لكم الشيمه مقاده وكذلك مرسومه مزيان، وكذلك لي ستركتور وكل الدور ديال كل واحد. بتبقى لا تيرمينيزون اللي اخر مرحله فهي سهله. بالنسبه لا ديرنيير ايتاب واللي هي لا تيرمينيزون، ف تدير علينا لا توبو ايزوميراز 4. لا توبو ايزوميراز 4 هي اللي تديرها. هي في الحقيقه لو رول ديالها بحال قلتي دو تيب 2، بحال هي توبو ايزوميراز 4، ولكن تدينا لو رول ديال لا توبو ايزوميراز دو تيب 2. يعني تتفك لينا هادوك لي دو فورش دو لا ريبليكاسيون تيساليو. من تتقادر من تدير واحد الروتاسيون تاع 180 دوغري كما قلت لكم في الاول من لوريجين سي، فتتفرقوا. شكون تيفرقهم؟ تتفرقوا من لا توبو ايزوميراز 4. مزيان. نتمنى تكونوا فهمتوا. ان شاء الله فيديو جاي نديروا حاجه اخرى. الى اللقاء.